شيء بيساعد. يساعدك نازله على الشارع بدك تشحدي كمان. ان شاء الله. الله يرضى عليك. شو ناطر؟ مش قلت لك ما تنزليش من الدور؟ والله ما تدري. قلت لك ما تنزليش من الدور. حول ولا قوة إلا بالله على هالمسا. لا حول ولا قوة إلا بالله. كم مرة قلت لك تنزليش من الدور؟ يا معلش، من ايدك حبيبي. كم مرة قلت لك تنزليش من الدور؟ ها؟ شو في شو انتم مش عارفين شو سوت الحجة هاي فينا احنا اولادها. 65 دنم بعتهم. طب هي مش وعمل مصريات. طب لو في مشكلة، لو بعتوا في مشكلة. واحنا اولادها رمتنا في الشوارع. شو يعني؟ عادي، شو في مشكلة؟ شو في مشكلة يعني؟ خليها تصرف. تصرف ناس بتشحت كمان في الشارع. شو لك؟ شو شيء اللي عندك؟ والله يا ابني انا كلمني هون. ولا بكلمك. انا ابن المنطقة هون. بعرفها يعني. انا من دار ابو سنينه، انا ابن المنطقة هون. بعرفها يعني. بعرفها ولا بعرفهاش، ما لكش انت. قاعدة بدوري بحمايتي هلقيت هون، فهمت؟ هي اللي بحماية. المرة. ابنها ابنها. ابنها. طب شو بتسوي فيها يعني؟ انت مش عارف شو سوت فينا الحجة. شو ما سوت فيه؟ عيب عليك يا عمي، تفكر حالك صغير، الله لا يكبرك، بضل امك، شو ما تعمل بضل امك. رمتنا في الشوارع. ترميك ترميك على الزبالة كمان، على الزبالة ترميك. عيب عليك. اقول لك منيح ربت شافتك على الدنيا بس. حسبنا بالله ونعم الوكيل، حسبنا بالله ونعم الوكيل. شو اللي بينفعش؟ بينفعش هذا الحكي، بينفعش اللي بيصير. انت هون بالخليل بينفعش هذا الحكي، انت هون بالخليل مش بتل ابيب. انت اصحي اصحي على دمك. هيك لميت العالم علينا. قاعد نازل، شافها نازل بالشارع، بقولها ليش تنزل بالشارع؟ حاسب حاله نبي الزلمة، بده يكبر على امه اخر هالعمر. لا فيش حدا بيكبر على امه. اخصى هيك الرجال، فيش حدا بيكبر على امه. اسمع، روح من هون، بلاش هديتي قتلي فيك. روح من هون يا احسن الك، روح انسرق. انا باخذها عندي على الدار. امشي معي. يما خلص باخذها عندي على الدار، دخلها عندي على الدار. هاي الدار ابعد، مش مشكلة مش مشكلة، ابعد بقول لك. هاي الدار وين؟ باخذها انا. اهدي يما اهدي. ودار مين في حاجة؟ دار ابو سليح. فضحينا. انت روح. اسمع بس لخك بخليها. انت روح، روح من هون، روح، انا بعرفكش، روح انقلع من هون، روح يلا. بقول لا طابت فيك انقلع من هون، روح يلا. بقول لا طابت فيك يلا، بقول لا طابت فيك. جيب لي سكينة مهران من جوا. اسمع انت ايش كلمة دقيقة دقيقة روح دقيقة بس احكي معك. دقيقة روح يلا. بقول لا طابت فيك بقول لك الدار الواحد صار يقول بامه. انت حكيت كلمة حلوة، قلت احنا بالخليل. احنا بالخليل، واحنا اولاد الخليل عندنا نخوه وعندنا شرف. انت هون بالخليل بينفعش هذا الحكي، انت هون بالخليل مش بتل ابيب. انت.